هاي خوتي خواتاتي، كنتمنى ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير وتلقاكم هذا الفيديو بصحه جيده وفي احسن الاحوال يا رب. المهم خوتي خواتاتي، اليوم جيت لكم بواحد التطبيق اللي هو زوين بزاف، واحد التطبيق اللي رائع، فيه يعني ايجابيات اكثر من السلبيات، عنده ديزافونتاج زوينين بزاف د الحوايج غادي ينفعكم في هاد يعني هاد التطبيق. يعني بلا ما نطول عليكم فيديو بزاف، غادي نقول لكم التطبيق هو نوتي سيف. نوتي سيف اول حاجه خاصنا نعرفوه اشنو المعنى ديال نوتي سيف. نوتي سيف هي نوتيفيكاسيون سوفغاردي، دونك الاشعارات المسجله. الاشعارات اللي كيكونوا طالعين لينا يعني في لا بواط دو نوتيفيكاسيون في التليفون، بارفوا كنمسحوهم باغ ايغور، كنبغيو نمسحو وحده ولا جوج، ولا بارفوا كنديرو توت افاسي كيمشيو لينا كاملين. اولا يعني لي ميساج اللي كيكونوا في الواتساب باغ ايرور كيتمسحوا لينا، اولا كيمسحهم شي حد باغ ايرور كيدير لينا سيبريمي بور توس وكيمشيو لينا حتى حنايا لي ميساج. دونك اول حاجه غادي نهضروا عليها يعني عند علاقه بالواتساب. كيف ما كتشوفوا هاد لا بيرسون غادي نجربوا معها ان ميساج، مثلا هي غتصيفط لينا ميساج بالخطا، كيف ما كتشوفوا هو دابا طلع لينا. بغات تمسح داك الخطا غدير لينا سيبريمي بور توس، بيان سور كيمشي لينا. الا شفتو هنا ما مشاش غنحاول انني نحيد، خاصني نديزاكتيفي هادو. وإلا كنتو باغيين تعرفوا اكثر على هاد الطريقه ديال الواتساب تخليو لي كومونتير باش نوريكم اكثر واكثر على هاد القضيه. كيف ما كتشوفوا تعاود ترسل لنا ميساج، غادير له سوبريمي، اي فوالا كيف ما كتشوفوا ها هو مشى لينا. دونك الاول ما مشاش لحقاش كنت انا ديجا ديزاكتيفي داك لا سيبريسيون ديال لي ميساج. الا كنتو باغيين تعرفوا اكثر وبغيتو يعني تستافدوا من خلال هذا الواتساب، ماشي واتساب عادي، الا بغيتو تعرفوا لي زوبسيون ديالو اولا كيفاش كيتانستالا ولا بزاف د الحوايج اللي غادي يقدروا ينفعوكم، خلوا لي كومونتير لتحت وغادي نحط لكم فيديو ان شاء الله على هذا الواتساب ولي زافونتاج ديالو حتى هو زوين بزاف. المهم ما نطولش عليكم. كيف ما كتشوفوا سو ميساج ا ايتي سوبريمي. الوغ الا هاد لو ميساج ا ايتي سوبريمي فين غادي نقدر نلقاه؟ ها هو التطبيق اللي غادي نوريكم، نوتي سيف. دونك فوالا ان ميساج ديال فيسبوك. دونك فوالا ها ميساج ديال واتساب، قالوا لي صوفيا ها لو ميساج اللي مسحات لو ميساج، دونك سوبريمي هذا هو الثاني. الوغ كيف ما كتشوفوا هنايا تمسحوا لينا لي ميساج. حاجه اخرى اللي غنقدر نوريكم هنايا، دونك هادو كيكونوا اشعارات من لي سيت اللي كتكونوا دايرين معاهم ابونمون، ولا يعني يوتيوب كديروا ابونمون لي شين بزاف بزاف. هذا سناب شات، دونك باش غادي نشوفوا هاد لا سوفغارد اللي غادي تقدر تسجل لينا. يعني كيكون عندنا لي زابليكاسيون بزاف تليفون، ما غاديش نبغيو نسوفغارديو يعني لو نوتيفيكاسيون كاملين، شي وحدين كيكون عندنا زيد ناقص، سواء طلعوا لينا الاشعارات ديالهم اولا ما طلعوش عادي. الوغ الحاجه اللي غادي ندير بلوك لي نوتيفيكاسيون باش غادي نوريكم. فوالا بلوكي لي نوتيفيكاسيون، كندخلوا ليها. فوالا هادو كلهم انا دايره ليهم بلوك توت لي زابليكاسيون. دونك فاش غادي نديروا هكذا يعني توت لي زابليكاسيون ما غاديش يطلعوا لينا لي نوتيفيكاسيون ديالهم. ولكن الا جينا درنا عاوتاني هنايا توت لي زابليكاسيون غادي نديزاكتيفيوها. دونك كيف ما كتشوفوا هنا لي نوتيفيكاسيون كلهم غيولوا كيطلعوا. اول حاجه غندير هذه بلوك، من الاحسن نبلوكيوهم كاملين دقه واحده وندي بلوكيو اللي بغيناهم يطلعوا لنا لي نوتيفيكاسيون ديالهم. باغ اكزامبل جوجل ادسنس غادي نديزاكتيفيه. دونك مثلا انستغرام كيبغيو نطلع لي ميساج، لي بروموسيون ديال جيميا، لي نوت كيب حتى هما كيطلعوا ليا لي زابليكاسيون مزيان. دونك واتساب اي يوتيوب. دونك فوالا كيف ما كتشوفوا معايا دابا غنديزاكتيفي لي نوتيفيكاسيون اللي غنبغيهم يطلعوا ليا. تاني حاجه كاين عندنا موديفي لو جروب. هاد لي جروب يمكن لك دير ان جروب ديال لي زابليكاسيون، باغ اكزومبل نسميوه هنايا جروب
جروب واتساب. الوغ نديرو كونفيرمي. كنشوفوا لي زابليكاسيون. بيان سور مثلا انا غير سميتو جروب واتساب، سينو راه تسميو جروب نوتيفيكاسيون ديال لا بنك، نوتيفيكاسيون ديال جوجل، وكتجمعوا لي زابليكاسيون. باغ اكزومبل انا غير كنوريكم دابا، ما غاديش نخلي هذاك لو جروب مثلا كان اكتيفي فيه واحد 4 ديال لي زابليكاسيون ولا 5 صافي، وكندير روتور. دونك فوالا جروب ديال الواتساب، ها لي نوتيفيكاسيون اللي غيوليو كيطلعوا لينا فيه. هذه ثاني حاجه. لي بارامتر ديالو، المهم يعني هاد التطبيق راه ساهل بزاف، ساهل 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 في الخدمه ديالو. غير باش كنوضح لكم اكثر، جينيراليتي اوتوريزي لاكسي او نوتيفيكاسيون. دونك غيكون عندنا لاكسي ملي غادي يطلع لينا هنايا في لابواط ديال لي نوتيفيكاسيون. كيف ما كتعرفوا لابواط دو نوتيفيكاسيون هي هذه اللي كتطلع لينا هنايا. الوغ كيف ما كتشوفوا هنايا قال لك با دو نوفيل نوتيفيكاسيون. الوغ هنايا اوتوريزي لاكسي او نوتيفيكاسيون كنديرو وي، ديجا راها اكتيفي دابا. انغوجيستري لي نوتيفيكاسيون، ها لي زابليكاسيون يعني عندي 11 على 57. افاسي. دونك هنايا باش غادي نجيو غتشوفوا داك لو ميساج اللي شفنا قبيله ديال الواتساب غادي تمسح. دونك شنو قالنا في لو ميساج؟ supprimer les notifications sauvegardées. Donc, toutes les notifications enregistrées seront supprimées dans Notice Save. غنديرو effacer. غادي نرجع لكم الكونفيدونسياليتي. alors pardon ندخلو Notice Save. alors ملي غادي نرجعو ما غادي نلقاو حتى شي. alors لي زابليكاسيون ريبيرتوريي دون سو جروب. دونك راه كلشي تمسح. ها الاشعارات يعني حتى حاجه مابقات طالعه، با دو نوفيل نوتيفيكاسيون. alors نرجع معكم les paramètres. La confidentialité. alors كاين mot de passe. utiliser le mot de passe pour déverrouiller Notice Save. الا مثلا عندنا اشعارات ما كنبغوش، يعني هاد التطبيق هو اصلا كيشوف لنا الاشعارات اللي كنبغيو اننا نخبيوهم اولا نافيشيهم، اولا يعني لي ميساج سيبريمي باغ واتساب، يعني ولا لي ميساج لي نوتيفيكاسيون ديال التطبيق ديال لا بنك. بزاف د الحوايج كيكونوا كونفيدونسياليتي، ما كنبغوش شي حاجه دي سوكري، ما كنبغوش شي وحدين يشوفوهم. الوغ ناكتيفيو واحد المود باس. باغ اكزومبل نديرو من 1 حتى 4. الوغ ما غيبقاش عندنا لاكسي لي الا ما درناش ان مود باس. ويدجي d'écran de verrouillage. هنايا هاد الويدجي دونك كيولي كيطلع لينا لو سامبل ديال لابليكاسيون، كيولي كيطلع لينا في لو بيرو اولا يعني في ملي كنكونوا سادين التليفون كيطلع لينا داك لو ميساج ديالو، كتطلع لينا لا نوتيفيكاسيون ديالو انه راه سوفغاردا لينا دي نوتيفيكاسيون افون. بوليتيك دو كونفيدونسياليتي. دونك هنايا الا دخلنا غادي تشوفوا لا بوليتيك ديال الكونفيدونسياليتي ديالهم. هنايا بزاف كيهضروا هادشي بلونجلي، مي نقدر نشرحه لكم في يعني من بعد. هذا كله يعني كيهضر غير على اش غنقول لكم مثلا قانون هاد لابليكاسيون. الوغ نرجعوا هنايا، غادي نخلي لكم الرابط ديال هاد التطبيق باش اللي بغات يعني اللي بغا او اللي بغات تانستالي. غنخلي لكم الرابط في اسفل الفيديو باش ان شاء الله اللي بغات انستالي ولا اللي باغي انستالي غادي يلقى الرابط ديريكتومون اللي غادي يديك لو سيت اولا غاديكم التطبيق ديريكتومون باش تيليشارجيوه. دونك كنتمنى ان شاء الله هاد لا فيديو تنال الاعجاب ديالكم، وإلا عجبتكم لا فيديو ما تنساوش تخليو لي لايك وكومونتير يكون محفز. وكيف ما قلت لكم اللي بغى اولا اللي بغات تعرف واتساب من غير واتساب العادي اللي كنتيليشارجيوه من الاب ستور او بلاي ستور، اللي بغات تستافد اولا اللي بغى يستافد اكثر من هذا الواتساب خليو لي كومونتير لتحت باش ان شاء الله غادي نوريكم اكثر فاكثر فاكثر فهادشي ديال لا تكنولوجيا. وكنتمنى ان شاء الله تعجبكم هذا الفيديو. ما تنساوش ديروا سبسكرايب يعني وتفعلوا الجرس وتخليو لي كومونتير محفز، وان شاء الله غنولي كنجدد لكم في المواضيع. يلا خليتكم على خير، تهلاو ليا فراسكم الى موضوع اخر ان شاء الله.